زهران ممداني اللي كسب منصب عمدة نيويورك عمل حركة جامدة جدا بعد ما كسب على طول. خليني اشرح لك الكلام عليه. الراجل ده بدل ما يتكلم عن الوحدة او يشكر الناس، ابتدى كلامه برسالة لدونالد ترامب نفسه وقال له انا عارف انك بتتفرج عليا دلوقتي ومش هقول لك غير 4 كلمات، يعني علي الصوت. الفكرة بقى ان الراجل ده كسر كل القواعد واثبت انه مش ماشي على الطريق التقليدي خالص. اول واهم حاجة هي انه اول عمدة مسلم واصغر عمدة لنيويورك من اكتر من 100 سنة، وبيوصف نفسه انه اشتراكي ديمقراطي وانه جاي يعلن الحرب على الاغنياء من اول ترامب نفسه، وهدفه الاساسي انه ينهي فساد المليارديرات اللي بيتهربوا من الضرايب وبيلعبوا على ثغرات في القانون عشان يستفيدوا من اعفاءات ضريبية. تاني حاجة مهمة عاوز يشتغل عليها هي دعم العمال، وعاوز يحسن الخدمات العامة بفلوس الاغنياء اللي دخلهم فوق $1,000,000 في السنه، زي انه يعمل حضانات مجانيه للكل ويشغل محلات بقاله ملك المدينه عشان الاسعار تقل، ويخلي اتوبيسات النقل العام مجانيه وحاجات تانية كتير زي الحاجات دي. وطبعا ترامب اول حاجه عملها انه هدد بقطع التمويل عن نيويورك، وعلى طول ممداني رد عليه وقال لو في حد يقدر يوري امريكا ازاي تقف قدام ترامب هتبقى المدينه اللي طلع منها ترامب نفسه، واكد ان نيويورك هتبقى مدينه للمهاجرين زي ما كانت طول عمرها، وان عشان ترامب يوصل لاي حد منهم هيحتاج يعدي على كل واحد في نيويورك. وواضح كده ان احنا هنسمع عن الراجل ده كتير الفترة اللي جاية. بس سؤال بقى، تفتكر الراجل ده هيعرف يعمل اللي بيقوله ولا ترامب هيكسب في الآخر؟